اكتب اشترك بقناتي، اشترك وردة. لحد الان كل شي ماكو، كلهم يتامى، عندنا 5 يتامى لحد الان، بس 3 مشتركين. استغفر الله. اوه، خليكم اشوف ابويا دبل اشاره. مرادي، مرادي، مرادي! وانا ابويا وانا ولك اسول، هذا برنامج تسوق مو جرادي، ويعني عبالته صح جرادي. وبعدين دبر لنا شارة القناة، صار له سنة بس 3 مشتركين. يابا ما يخالف، يزيدن شوية شوية. وبعدين انا مشترك بقناتك، امك مشتركة واخوك مشترك، وبعد ما اقدر شو اسوي؟ جاي كان هسه بساعة دبل الاشارة، لا تقول لي ما اقدر شلون، بطل اعتذاره. ابني المفروض ما تحطوا اغاني بالمقطع، مو مثل هذولا يحطوا نص المقطع اغاني. لازم تصبر، الصبر مفتاح الفرج. ثانيا يا ابني انا مشترك بقناتك، جدد اشتراك بساعة، لا تخليني حاير. جاي كان هنا اخذ هداية، لك انت تبقى طويل، مبين عليك تريدني اجدد على طريقتي الخاصة. انا على عمال تفيدني.